السلام عليكم. اذا من بعد ما تعرفنا في لا فيديو بريسيدونت على لا فولتامبيرومتري سيكليك ولا لي جينيراليتي على هاد لا فولتامبيرومتري، دابا وصلنا لمرحله اننا نتعرفوا على لي زيكواسيون كي كاركتيريز اولا اللي كنستعملوا في هاد لا فولتامبيرومتري سيكليك. اول حاجه خصنا نميزوا ما بين جوج الانواع ديال لي سيستيم. دونك لي سيستيم الكتروشيميك كاين جوج ديال الانواع. السيستيم الاول هو السيستيم ريفيرسيبل، يعني ان سيستيم الكتروشيميك او سيستيم ريدوكس ريفيرسيبل. السيستيم الثاني هو ان سيستيم ريدوكس irréversible. نورمالمون كاين ثلاثه الانواع، كاين سيستيم ريفيرسيبل، irréversible وكاين كازي ريفيرسيبل. الكازي ريفيرسيبل ما نهضروش عليه هنايا تو سامبلومون علاش، لان لي زيكواسيون ديالو سون كومبلكس بارابور اسي اسوسي لهاد الجوج، معقدين يعني بارابور لهاد لي زيكواسيون ديال هاد الجوج ديال لي سيستيم. دونك ما غندخلوش في الديزاين ديال الكازي ريفيرسيبل، غنهضروا تو سامبلومون على ان سيستيم الكتروجينيك ريفيرسيبل وان سيستيم اللي هو irréversible. دونك نبداو بالسيستيم الاول، السيستيم ريفيرسيبل ولا كنقولوا سيستيم رابيد. دونك اشنو كنعنيو بريفيرسيبل ولا رابيد؟ كنعنيو بلي لا سينيتيك دو ترانسفير دو شارج الي رابيد، بمعنى هذيك السرعه ديال تبادل لي زيليكترون راها سريعه بزاف. باش نفهمو اكثر غنعطيكم واحد ليكزومبل. دونك باغ اكزومبل في لا سوليسيون اولا لاناليز ديالي هو ان غيد، داكوغ، ان ريديكتور. دونك في الاول غيعطيني اوكس بلس ان الكترون. الا اعتبرت هذا السيستيم هذا ان سيستيم رابيد ولا ان سيستيم ريفيرسيبل، سافو دير لو ترانسفير دو شارج غيكون رابيد. دونك كنقولوا ان سيستيم الي ريفيرسيبل الا كان هاد ليسبيس فورمي، يعني هذاكشي اللي فورمينا يعني رابيدمون غيتحول وغيرجع ليا يعني لو سونس اوبوزي، لو سونس انفيرس. متفقين؟ دونك هذا كيتسمى ان سيستيم رابيد لان تبادل لي زيليكترون كيكون بواحد الطريقه اللي هي سريعه بزاف. بالنسبه للدوزيام سيستيم، لو سيستيم ايريفيرسيبل ولا كنقولوا ان سيستيم لون يعني بطيء. لو ترانسفير دو شارج الي لون، يعني هذاك التبادل ديال لي زيليكترون ما بين لي سبيس اوكسيدون و لي سبيس ريدكتور راه يعني ني با رابيد، يعني بطيء. داكشي علاش ما كيقدرش داك لي سبيس فورمي. مثلا الريد عطاني لوكس، دونك هذاك لوكس ما كيقدرش يرجع لو سونس انفيرس. دونك هادشي علاش كنقولوا سي ولا لو ترانسفير دو شارج الي لون، كنقولوا سيستيم الي irréversible. اول علاقه غنشوفوها هي العلاقه اللي كتجمع ما بين لو كورون دو بيك اي لا فيتيس دو بالاياج. داك البيك اللي كنا شفنا داك النهارات، دونك داك لو كورون دو بيك مع ديك لا فيتيس باش كنديروا البالاياج. دونك اشنا هي في السيستيم ريفيرسيبل اي بي كتساوي 2.69 فوا 10 أس 5 ان 3 دومي اس سي ايطوال ا دي 1 دومي في 1 دومي. هذه تعقلوا عليها مزيان وتعرفوا لا سينيفيكاسيون ديال كل واحد مع لي زونيتي. دونك ان هو لو نومبر ديليكترون يشونجي، شحال من الكترون دونك شونجينا. دونك هنا غنزيد اس، دونك شحال من الكترون شونجينا، يعني لي سبيس ملي كيكون مثلا اوكس بلس ان الكترون كاع ديك الريد، هذاك ان الكترون هو هذا. دونك اس لا سيرفاس دو الكترون، دونك هذاك الالكترون اللي قلنا سور لا سيرفاس ديالو كيطراو لي رياكسيون دوكسيداسيون ولا لا رياكسيون دو ريدكسيون، يعني لا سيرفاس ديالو شحال بالسنتيمتر كاري. ردوا بالكم. دونك C étoile A هي la concentration ديال l'espèce dans la solution. دونك هذاك l'espèce ولا هذاك الاناليت ديالنا سميناه A يعني اناليت، يعني هذاك لوكس ولا الريد شحال هي لا كونسونطراسيون ديالو في لا سوليسيون. علاش كنديروا ايطوال؟ باش غير نشرح لكم فقط. دونك نقدروا نديروا سي وكاينه سي ايطوال، سي ا ولا سي ايطوال ا. سي ا بمعنى لا كونسونطراسيون ديال هذاك ليسبيس حدا الالكترون، والسي ايطوال ا هي لا كونسونطراسيون ديال هذاك ليسبيس في الوسط ديال لا سوليسيون، لان لا كونسونطراسيون في الوسط ديال لا سوليسيون ولا حدا الالكترون ماشي بحال بما ان لا رياكسيون كطرا سور لا سيرفاس دو الالكترون. دونك فراه هنايا غتنقص بارابور الوسط ديال لا سوليسيون اللي ما كيطرا ليها حتى حاجه. داكوغ. دونك هنايا كناخذوا هذيك ديال هادشي علاش كنديروا ايطوال، يعني هذيك ديال لا سوليسيون، يعني لو ميليو ديال لا سوليسيون فين ما يعني ما كتنقصش. متفقين؟ من بعد دونك دي لو كوفيسيون دو ديفيزيون، يعني معامل انتشار ديال داك الاناليت في لا سوليسيون دي ا على بويسونس 1 دومي. والوحده هنايا راه بعدا لا كونسونطراسيون راه ماشي مول باغ لتر، مول باغ سنتيمتر كوب. ردوا بالكم الوحدات هنايا، راه الوحدات هما اللي مهمين. دونك مول باغ سنتيمتر كوب، ثم دير كوفيسيون دو ديفيزيون اون سنتيمتر كاري باغ سكوند، ثم في هذيك لا فيتيس باش كندير البالاياج بالفولت باغ سكوند، و اي الوحده ديالها او لو كورون دو بيك ما درتوش اي بي لان جا شفناه اي بي. دونك لو كورون دو بيك والوحده ديالو هي لومبير باش كنخدمو. دونك هنايا سي لومبير. متفقين؟ دونك هاد العلاقه بالنسبه للسيستيم ريفيرسيبل وهاد لي زونيتي
راه خصكم تحتفظوا بهم يعني في هاد لا ريلاسيون الا بغيتي تابليكيها. دابا بالنسبه للسيستيم ايريفيرسيبل اي بي اون فونكسيون ديال لا فيتيس دو بالاياج، هي هادي نفس هاد العلاقه، غير هنايا كنديرو 2.99. وواحد الحاجه اشنو اللي كيتزاد بارابور هاد لا ريلاسيون في السيستيم ريفيرسيبل، كتزاد غير بيتا على بيسونس 1 دومي. هنا ما كايناش بيتا، هنا كاينه بيتا هي الكوفيسيون دو ترانسفير دو شارج. بما ان لو ترانسفير دو شارج في لو سيستيم ايريفيرسيبل قلنا هو لون ياك باطي، دونك غيكون واحد الكوفيسيون دو ترانسفير دو شارج اللي هو بيتا على بيسونس 1 دومي. هنا ما كاينش لان السيستيم الي رابيد. واش متفقين؟ دونك هاد ليكواسيون كتسمى ليكواسيون دو راندل سيفيك، راها معروفه تقلب عليها في جوجل راه تلقاها. دونك في السيستيم ايريفيرسيبل هنايا كنديرو 2.69، هنا كنديرو 2.99. واحد الحاجه مهمه نسيت ما قلتهاش، هي انه هاد اي بي ولا هاد اي بي راه بوغ لا تمبيراتور تي ايغال 25 دوغري سي. دونك هادشي بالنسبه للطون ايغال 25، لا تمبيراتور ايغال 25 دوغري سي. الا بدلتي لا تمبيراتور 27 28 ولا نقصتي، دونك هاد لا ريلاسيون راه ني با فالابل. علاش؟ لان اون فيت قبل ما يسامبليفيو واحد لا ريلاسيون لهادي كاين فيها لا تمبيراتور. دونك ils ont considéré que t égale à 25 باش يلقاو هادي. داكوغ؟ دونك الا ما اعتبرتيش انت لا تمبيراتور ايغال 25، دونك هاد لي دو راه ils ne sont pas vrais. الحاجه الثانيه في السيستيم ريفيرسيبل ان اي بي لو كورون دو بي كانوديك سور، يعني الغابور ديال لو كورون دو بي كانوديك على لو كورون دو بي كاثوديك راه تقريبا كيساوي واحد في السيستيم ريفيرسيبل، و واحد على جوج. يعني ديجا عرفنا او بيك كاثوديك، دونك يعني هذاك النص ديال هذاك او بي سي، يعني او بي على جوج سي راه تقريبا حتى هو كيساوي او بي سور دو انوديك. كاين غيسول واش هاد لا ريلاسيون اي بي واش اي بي سي ولا اي بي ا، غتقدر تاخذها بور اي بي سي ولا بور اي بي ا، يعني بور لو كورون دو بيك انوديك ولا بور لو كورون دو بيك كاثوديك. وهنايا راه عاود درت لا تمبيراتور ايغال 25، دونك هاد لي ريلاسيون راه ils sont valables à t égale à 25 degrés C. La troisième relation في le système réversible، donc باقيين حنا دابا في le système réversible، هي EP. donc هذاك لو بوتونسييل لو بيك observé ياك، داك البيك داك البوتونسييل اللي جاي معاه راه هي انديبوندون، ستالا انديبوندون دو لا فيتيس دو بالاياج. دونك واخا كنبدل لا فيتيس دو بالاياج دير 10 دير 20 ملي فولت بار سكوند ولا دير اللي عجبك، دونك راه او بي ما كتشونجاش في السيستيم ريفيرسيبل، او بي كتبقى هي. كنقولوا بلي ان او بي راه كتساوي او بي سور 2 بلس 28.5 سور ان. وهنايا هاد لا ريلاسيون بالميلي فولت، لان الا بغيت نديرها بالفولت هنايا ما غتبقاش 28، غندير 0.028. متفقين؟ هادي خديتها بالميلي فولت، الا بغيت ديرها بالفولت غتبدل غير، دونك هاد 28 غندير 0.028. الحاجه المهمه ان البوتونسييل دو بيك راه لي انديبوندون دو فيتيس دو بالاياج. دونك الا مثلا سولك على لا ريفيرسيبيليتي ديال السيستيم، واش السيستيم ريفيرسيبل ولا ايريفيرسيبل، il suffit انك تشوف هاد لو بوتونسييل دو بيك واش il varie avec دونك لا فيتيس دو بالاياج او با. واش الا كنبدل هذيك باش كنبالايي واش او بي كتشونجا ولا ما كتشونجاش. الا ما كتشونجاش يعني لي انديبوندون، يعني هاد البوتونسييل انديبوندون، راه كنقول السيستيم الي ريفيرسيبل. وهاد لا ريلاسيون بالنسبه ل او بي 2 بلس 28.5 سور 1. العكس بالنسبه للسيستيم ايريفيرسيبل. بالنسبه للسيستيم ايريفيرسيبل راه او بي il dépend de la vitesse de balayage. قلنا في الريفيرسيبل ما كديبونديش، هنايا il dépend de la vitesse de balayage. وكنقولوا بلي ان او بي كتساوي واحد لا كونستونت، دونك واحد التعبير اللي هو كونستون، دونك موان ار تي ار لا كونستونت غاز بارفي، تي هي لا تمبيراتور، بيتا هي هذه اللي كنا شفنا قلنا كوفيسيون دو ترانسفير دو شارج، ان هذا النومبر ديال الكترون ايشونجي، و اف هو الفاراداي. دونك فوا الين ديال هاد لا فيتيس دو بالاياج. دونك اون فوا كنبدل هاد لا فيتيس دو بالاياج راه او بي دونك كتشونجا في السيستيم ايريفيرسيبل. دونك كيما قلت الا قال لكم باغ اكزومبل ايتودي لا ريفيرسيبيليتي ولا واش السيستيم اللي ريفيرسيبل او با، يسوفي نشوف هاد الاو بي واش ديبون ولا انديبوندون. حتى هنايا راه يسوفي انك ترسم. دونك الا عطاك مثلا بزاف ديال لي فالور دو او بي او لي فيتيس دو بالاياج، اش كنديرو؟ كنرسمو او بي اون فونكسيون دونك ديال هاد الين دو راسين دو في. دونك الا رسمتي واحد الا رسمتي او بي اون فونكسيون ديال الين ديال راسين دو في، غتلقاها بما انها هنايا ال ديبون غتلقاها اون دروات ياك، ولا بونت يعني المعامل الموجه ديال هاد لا دروات هو هذا.
D'accord? Donc, بعض المرات كيقول لك واش il est réversible ou pas. Une fois كتشوف هاد OP en fonction de L de racine de V كتلقاها droite, donc il dépend. Donc c'est un système irréversible. من بعد في la question la question suivante كيقول لك خرج ليا بيتا. دونك باش تخرج هاد الكوفيسيون دو ترانسفير دو شارج، دونك هادي لا بونت ديال هاد لا droite كتخرج لا بونت اللي هي هادي وكتخرج منها بيتا. L'essentiel c'est que EP يعني le potentiel de pic. Donc, observez, le système réversible, il est indépendant de la vitesse du balayage. Par contre, le système irréversible, EP, dépend de la vitesse du balayage. D'accord? La dernière relation, les briques comme tu as regardé, le système réversible, il y a delta EP, il y a la différence des potentiels du pic. Et il y a EPA, le potentiel du pic canonique, ناقص le potentiel du pic cathodique, واللي كتساوي 0,057 على n le nombre d'électrons échangés. وهذه بالفولت. حتى إلا بغيتي ديرها بالملي فولت بحال هذه، دونك غدير غير 57 ملي فولت على n. داكور. على حسب هاد إلا عندك او بالملي فولت غتردها 57، عندك بالفولت غتخليها 0,057. دونك هذه ريلاسيون بالنسبة للسيستم ريفيرسيبل، بالنسبة للسيستم ريفيرسيبل هما اللي بغيتكم تعقلوا عليهم.